السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خوتي، اليوم دخلت واحد السلعه، اللهم بارك، وبغيت نشاركها معكم اليوم. الاخوان، كاين هاد السيركيدور، هادي كتقطع من الفوق وكتقطع من التحت. هذه la marque فيمي الاخوان، حريفي راه كيعرفوها، ديال الطاليان، disque 250، فيها ال 45. هذه حنا دايرين فيها promotion الاخوان، الثمن ديالها 2000 درهم. هانتوما، ماكينة كبيرة غير ب 2000 درهم. وكاينه هاد الطبلة ديال التشراح اللي كيحتاجوها اصحاب ال tapisserie، كيشرحوا بها العود. ال disque اللي فيها carbure الاخوان، هانتوما الطول ديالها تكون فيها شي 35 سنتيم على 40 سنتيم. ال guide ديالها هو هذا، راه فيها promotion، دايرة غير 780 درهم. وكاينه هاد ال circuleur، ها هي فينا الاخوان، اللي بغاها دايرة 1980 درهم. هذه راه الصنع الماني، راه فيها حتى هي promotion، اللي بغاها مرحبا. ها انتم الاخوان، بقاو معنا نوريكم واحد السلعة اخرى. ما تقطعوش الاخوان الفيديو، بقاو معنا. انتم الاخوان، اللهم بارك، جبنا لكم هذا المنشار عمودي. هذا الاخوان الطول ديالو راه فيه 50 سنتيم، هذا كيشرحوا به العود، الثمن ديالو هذا غير 980 درهم. وكاين هذا المنشار هذا الاخوان اللي كيخدم بالضوء، كيخدم ب 220، هذا الثمن ديالو يبقى لكم في 750 درهم، راه d'origine ديال الخارج. وكاين هذا ديال l'essence، الثمن ديالو الاخوان 980 درهم، هذا كيخدم ب l'essence ماشي بحال الاخر كيخدم بالضوء. وكاين هاد l'aspirateur، هذه هي فينا كارشير، حنا دايرين فيها promotion، الثمن ديالها غير 580 درهم. وكاين الاخوان هاد ال circuleur، هادي عندها الموتور دينامو ماشي شاربونات، ال disque فيها كبيرة الاخوان، الثمن ديالها 2900 درهم. هذه تصلح اصحاب الالومنيوم وصحاب نجاره الخشب. المهم الاخوان، حنا كاينين في مدينة جرسيف وكنصيفطوا لاي بلاصة. الاخوان، سمحوا لي، نسيت ما وريتكمش واحد ال pièce. وكاين هذا السلوم هذا ديال ثلاثة الفردات، هذا راه حنا دايرين فيه promotion، الثمن ديالو غير 1480 درهم، ديال الالومنيوم خفيف، d'origine ديال الخارج. المهم الاخوان، حنا كاين في مدينة جرسيف وكنصيفطوا لاي بلاصه. مرحبا بالجميع، اللي بغى شي حاجة يتواصل معنا عبر الواتساب. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.